عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير. غنوريكم واحد الديكور هربان ديال بصح. انا التليفون صورت لكم فيديو في كنت ليه الفوق ابعد المسافات، راه ما غيبان لكم واحد الناس مريحين تما الفوق في السير الفوق في القمه الفوق. هبطنا في الدريجات من هنايا من وسط الشجرات، نوريكم واحد الديكور عالمي، شي حاجة واعرة بزاف، شي حاجة هربانه. ¿Cómo se llama este lugar? Este lugar es el Reloj de Flores de Viña. Ese lugar se llama Reloj de Flor. علاش سميتها ال Reloj de Flor؟ حيت فيها اكبر ساعة في العالم مصيبة بالورد الخوت، شي حاجة واعرة في مدينة فينيا ديال مار. اللهم زد وبارك. عرفتي هاد البلاصة الخوت من كيجيو لها السياح من العالم كامل باش يصوروا فيها فيديو هنا ولا يضربوا فيها التصاور، عشان الساحة راه كتكون عامرة، ولكن مع اليوم نهار الاثنين خدمة، بنادم خدام، بنادم مشغول وسط السيمانة بداية الأسبوع، ولكن السبت والحد fin de semana كيجيو لها الناس بزاف باش يتصوروا هنا. كتكون هاد الساحة كتكون عامرة ديال بصح. نتوما الخوت المنظر كيفاش داير، الطبيعة كيفاش داير، أجواء صيفية، يا سلام. تصور هنا تبغي تمشي تبحر، تمشي من هنا سير تبحر مع راساتك وطلع في العشية ضرب تصاورات هنا وصور فيديو. وسبحان الله الصيف عندهم النهار طويل، ما كتغرب الشمس حتى لديك 9 الليل بحال هكاك، 9 لاروب 9 عاد كيولي المغرب عندهم هنا، عاد كتغرب الشمس. فينيا ديل مار، Reloj de Flores. هرب واعر بزاف. احنا في كنا الخوت ملي صورت لكم الفيديو الاولاني صورت من الفوق فين كاينين مريحين هاد الناس تما في كنا من صورت الفيديو. هبطنا في الدريجات باش نوريكم هاد الديكور هذا وهاد المنظر. الساعة محققة خدامة en marche، أكبر ساعة في العالم، صايبة من الورد. يا سلام. صراحة الشيلي زوينة بزاف، calme ديال المعيشة ديال الحياة صراحة. الدنيا رقية، الناس زوينين، مكاينش اللي يهضر معاك. صور مع راسك، هضر مع راسك، عيش الحياة. خوت لا عجبكم الفيديوهات اللي كندير، المزيد من الدعم، like، abonner، partage. مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي، وتحية لجميع المغاربة في دول العالم، خصوصا تحية خاصة للدراري والدريات اللي كاينين هنايا في الشيلي، تحية خاصة لكم، الله يسهل على كل واحد. وهادشي اللي كاين الخوت، صورنا لكم أكبر ساعة في العالم، Reloj de Flores. لا عجبكم الفيديوهات اللي كندير، like، abonner و partage. تهلاو.